عم بتقلدي مطربة كبيرة أو إنه أنت صوتك هالقد حلو؟ بس هيك. بس. جربت كثير اخفي عاطفتي كون ساندي تلميذ بالمدرسة، بس ما قدرت. يا الله. إذا بتريدوا الشيء الحلو بين، ببين منه لحاله. في حدا عم يضربني من وراي. ساندي، ما بعرف شو بدي اقول عن جد. حدا يقدر يسحب مني انا الآه.